السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الخلق أجمعين. كنتمنى إن شاء الله كيف ديما نلقاكم الفيديو ديال اليوم في حال جيدة وفي أحسن الأحوال. كيف ما شفتوا معايا هنايا أو كيف ما قريتوا في العنوان، فهو فيديو فيه التحضيرات، حيت الصراحة فيما دورت وجهي كنلقى تحضيرات، تفريزات، كل شيء ات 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 ات، وأنا تلاهيت مع الناس اللي عندهم شوية، وعاد من بعد كندلكو هذاك السفوف مزيان مزيان حتى كتنسجم عندنا المكونات. قد ما دلكناه مزيان قد ما كينسجموا المكونات، كنحصلوا على واحد السفوف اللي كيكون زوين، وقد ما حنا كندلكو فيه وهو كيزيد يطلق هذوك الدهون ديالو. اللي بغي نقول لكم، كنتمنى ان هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، وكنتمنى كذلك ما تنساونيش من الدعم ديالكم. وللفيديو بقية ان شاء الله باش نوريكم الشكل النهائي ديال السفوف ديالي، لانه ما حالفنيش الحظ اني نصوروا لكم اليوم كامل. غادي نقول لكم دمتم في رعاية الرحمن دائما وابدا.